سلام یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ صلوات اللہ اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليهم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا نبي الله صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم خذ من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق أنت خير الفاتحين لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار